السلام عليكم طلابنا الأعزاء. محاضرة هذا اليوم عن الانفنتوري كنترول. نقصد بالانفنتوري كنترول السيطرة على الخزين أو المواد اللي نستخدمها والموضوعة في مخازن. الانفنتوري is essential to provide flexibility in operating system. فالانفنتوري أو الخزين هو ضروري إلى تحقيق الفلكسبيليتي أو المرونة في أداء العمليات أو في النظام نظام التشغيل. Inventory can be classified into 3 أصناف عندنا بالانفنتوري أو الخزين، 3 أنواع من أنواع الخزين. أول نوع اللي هو raw materials inventory، خزين المواد الأولية. يعني خلينا نفترض أنه إحنا عندنا معمل إسمنت جاهز، فالمواد الأولية المخزونة بهذه الحالة والمفروض تكون متوفرة دائما هي المواد الأولية لتصنيع الكونكريت اللي هي الإسمنت والرمل والحصو وما إلى ذلك. ال process inventory الخزين اللي للعمليات الجارية حاليا. يعني لما تكون خلينا ناخذ مثال آخر، عندنا مصنع تلفزيونات، أجهزة تلفزيون، فيصنع كل بارت على حدة، كل خط إنتاجي يصنع كل بارت على حدة. فالبارتس اللي تصنع تروح إلى المواد الأولية أو الكومبوننت، تروح إلى الخزين. فمن يحتاجها الخط الإنتاجي الثاني ما يروح ياخذها من الخط الإنتاجي الأول، يروح ياخذها من الخزين. ليش؟ حتى لا يصير عندنا يعني إرباك بالعمل، ويعني تشابك في الأعمال بين الخطوط الإنتاجية. هذا ال process inventory. النوع الثالث ال finished goods inventory، اللي هو المواد المكتملة أو المنجزة. إذا جينا على نفس مصنع التي في، يعني التلفزيونات، من يكملون التلفزيون وينتهي حتى يروح وين يتخلى في مخازن. ف the raw material inventory avoid the need for dependency between supplier and plants. خزين النوع الأول اللي هو raw materials inventory يلغي الديبندنسي أو الترابط بين السبلاير المجهز وبين موقع العمل أو المصنع. فما نريد إحنا عادة ما نريد اتصال مباشر أو ترابط مباشر بين السبلاير وبين موقع العمل. The work in process inventory eliminates dependency between machines of product line. work in process اللي هو قلنا خلال العملية أو خلال الانفنتري خلال العمل، يلغي الديبندنسي between أو يلغي الترابط أو الاعتمادية بين الخطوط الإنتاجية. كل خط إنتاجي ما يصير له علاقة بالخط الإنتاجي الآخر حتى لا يصير إرباك بالعمل، وإنما دائما وين يروح على الخزين أو الانفنتري. The finished goods inventory remove dependency between plants and its customer أو market. فالبضائع المكتملة يلغي الترابط بين الزبائن وبين المصنع أو المعمل أو يعني موقع العمل. ما نريد الزبائن يكونون على اتصال مباشرة بالعمل. وملاحظيها أنتم مثلا من تروح إلى، خلنا نفترض إلى مكان تريد تشتري فد بضاعة معينة، كان تكون تلفزيون، ثلاجة أو أي شيء، ما راح ينطيك إياها مباشرة من المعرض، راح يقول لك راح أروح للمخزن أجيبها. زين. The main function of inventory، الوظائف الرئيسية للinventory smoothing out irregularities in supply.
يعني تقلل أو تعدل عدم الانتظام أو بما نسميها إحنا عدم يعني قلة النظام أو قلة الترتيب في التجهيز. minimizing the production cost تقليل كلفة الإنتاج و allowing organization to cope with perishable materials. فتساعد المنظمات أو الشركات إنه تتعامل ويا المواد التالفة. الinventory decision. The inventory decisions. Two basic inventory decisions are generally taken by managers. عندنا نوعين من أنواع القرارات المتعلقة بالinventory واللي تتخذ بواسطة المدراء. أول قرار اللي هو when should the inventory of an item be replaced. إيش وقت إحنا نجدد أو نستبدل الانفنتري أو الخزين يعني فقرة معينة أو لمنتج معين أو لآيتم معين. ثاني قرار اللي هو how much of an item is to be ordered when the inventory of that item has to be replenished. يعني how much of أو كم هذا الآيتم is to be ordered، كم الكمية يعني اللي نستبدلها لهذا الآيتم. نجي على الكوست تريد اوف. عادة احنا عندنا نوعين من الكلف. هنا لو تلاحظون هذا المخطط نبدي نحكي عنه حتى نعرف التفاصيل. عندنا نوعين من الكلف المتعلقة بالinventory أو بالخزين. الordering cost والcarrying cost. يعني كلفة المواد اللي هي احنا مخزنيها إضافة إلى كلفة حملها ونقلها. عادة تكون مخازن يعني إذا كانت بعيدة أو إذا كانت داخل، فإلها دائما الناس اللي ينقلون الانفنتري إلهم كلف أو يعني أجور. يعني هذه تساعد أو هي يعني تعتبر كلفة تضاف إلى كلفة الأوردرينج كوست. فالأوردرينج كوست زائدا الكارينج كوست مجموعها شو ينطينا التوتال كوست أو الكلفة الكلية للإنفنتوري. فإذا كانت هنا هذا هنا الكيو هاي الكمية للإنفنتوري وهنا الكلفة للإنفنتوري. إذا كانت هنا بهالنقطة خلينا نفترض هاي النقطة قد تكون 10، فالعشر باكيجز أو 10 علب. فالعشر علب هذه إلها شنو؟ إلها carrying cost، هذه كميتها هنا واضح. ونفس هاي العشر علب كلفتها الأصلية أصلا كلفة العشر علب هنا كميتها. فكلفة التوتال كوست لهذه العشر علب تمثل كلفتها الأصلية زائد كلفة النقل إلها تنطينا التوتال كوست. ف if we place frequent orders, the cost of order will be more, but the inventory carrying cost will be less. إذا عندنا كانت عدة يعني طلبيات أو orders، the cost كلفة الأوردر will be more. يعني إذا كانت الكمية كبيرة، إذا كانت خلينا نقول 100 packages، فكلفة هذه 100 علبة راح تكون أكثر، but the inventory carrying cost will be less. راح تكون كلفة نقلها أقل. يعني مثلا لو جبنا إحنا 10 علب وخليناها في سيارة حتى تنقلها، وجبنا 100 علبة راح نخليها في نفس السيارة حتى تنقلها، فبهاي الحالة total cost راح تكون أقل في حالة إنه جبنا 100 علبة، لأنه راح الكاريين كوست راح تتوزع على 100، بينما إذا كانت 10 الكاريين كوست راح تتوزع على 10. On the other hand,
if we place less frequent order إذا كانت كمية الطلب أو الأوردر أقل, the ordering cost will be less but the carrying cost will be more, مثل ما حكينا قبل شوي. These are shown بهذا الشكل الموجود أمامكم. And the figure for an increase of Q order size the carrying cost increases. يعني هنا عندنا هذه الكيو وهذه الكوست. الكارينج كوست كل ما تزيد الكيو الكارينج كوست راح تتزايد مثل ما نشوفه هنا. The carrying cost increases and the ordering cost decreases. هذا ال ordering cost كل ما تزيد الكيو هذا كل ما تزيد كيو يعني أنا الكيو قليلة أعلى كلفة للكيو, وكل ما تزيد الكيو راح تقل الأوردرينج كوست. So the total cost curve represents sum of ordering cost and carrying cost for each order size. التوتال كوست راح تبدي لأن نجمع هذا زائد هذا فتبدي تتناقص إلى أن توصل إلى مرحلة راح تبدي ترجع تتزايد التوتال الكلفة الكلية للأوردر. فحتى نحصل على الكمية المثالية اللي إحنا نطلبها أو نجهزها نريد نعرف إيش قد الكمية المثالية بحيث تكون عندنا أقل كلفة اللي هي هذه الكيو. هنا بهذه النقطة اللي هي أقل نقطة نسميها الكيو ستار أو نسميها الإيكونوميك أوردر كوانتيتي, إيكونوميك أوردر كوانتيتي أو إي أو كيو. الأوبتيمال أوردر سايز أو الأوردر سايز الحجم الطلب المثالي. There are different model of inventory. عندنا عدة نماذج لحساب الانفنتوري. The inventory models can be classified into يعني إذا عدة models. various deterministic models are as follow. أولا purchase model with instantaneous replenishment and without shortage. والmanufacturing model without shortage. النوع الثالث purchase model with instantaneous replenishment and with shortage. هذا نفس النوع الأول بس هذا النوع الأول without shortage, النوع الثاني with shortage, والرابع manufacturing model with shortage نفس النوع الثاني بس النوع الثاني without shortage والنوع الرابع with shortage. نقصد بالshortage إنه يعني إذا without shortage يعني إنه الكمية ما نوقف عمل لأنه عندنا نقص بالخزين, إنه العمل مستمر والكميات دائما موجودة. إذا أكو shortage لا, يعني راح يصير نقص بالمواد الأولية أو بالخزين المطلوب. فراح نجي نشرحها واحدة واحدة ونعرف شلون نحسب الكوانتيتي أو الإيكونوميك أوردر كوانتيتي للخزين. النوع الأول اللي قلنا عليه ال purchase model with instantaneous replenishment and without shortage, بدون shortage. In this model of inventory, order of equal size are placed at periodic intervals. فالكميات أو ال order size متساوية وتجهز في periodic interval بصورة دورية. The item against an order are replenished instantaneously and they are consumed at constant rates. وتجهز فوريا وتستهلك بنسبة ثابتة أو بنسبة يعني معروفة. the purchase price per unit is same irrespective of order size. فهنا تلاحظون بالفيجر اللي موجود عندنا هنا التايم
الإكس أكسس، والواي أكسس اللي هو الكيو أو الكمية، كمية المواد المجهزة. فهنا في بداية العمل تجهز الكمية بأكملها اللي هي كيو، ونبدي نستهلك إلى أن توصل إلى نقطة الصفر أو ينفذ الخزين مالتنا ورا فترة مقدارها ورا فترة من الزمن مقدارها تي. من نوصل إلى نقطة الصفر بمعنى أنه الكيو أو الكمية خلصت، فرأسا يتم أو فورا يتم تجهيز كمية أخرى لمقدارها كيو، وتستهلك هذه الكمية بمقدار نفس المقدار تي، وتجهز كيو وتبدي تستهلك إلى أن توصل للصفر أيضا بتايم تي. فهنا التي عندنا هذه تي وهنا تي وهنا تي متساوية، الفترات متساوية. فحتى نخلي القوانين مالتنا لازم نعرف بعض الرموز. دي هي الانيوال ديماند in units، الديماند أو الطلب السنوي. لاحظوا الطلب السنوي باليونتس. CO الأوردر كوست per order، كلفة الأوردر لكل أوردر، يعني كل أوردر اللي هو هذا الأوردر اللي نجهزه. C sub C carrying cost per unit per year، كلفة الحمل أو كلفة النقل لكل يونت وبالسنة الواحدة. P purchase price per unit، والQ order size، هنا هذا الQ. For this model the formula of EOQ الكمية أو المثالية أو الكمية الاقتصادية للطلب الكوانتيتي اللي هي نفسها EOQ نفسها Q star، فالQ star تساوي لنا تحت الجذر 2 CO مضروبة في D مقسومة على C sub C. number of orders، كم order احنا بالسنة نحتاج. number of orders D number of orders يساوي لنا D الانيوال demand، شقد الطلب عندنا بالسنة، على الكمية الكيو ستار أو الكمية الاقتصادية، يعني احنا شقد نحتاج بالسنة وشقد نستهلك كل اوردر. التايم بتوين اوردرز يساوي لنا الكيو ستار على الدي. تلاحظون هذا معكوس لهذا، يعني إذا طلعت النمبر اوف اوردرز بس تخليه إذا كان مثلا طلع 10 فتقول 1/10 التايم بتوين اوردرز. ومع ذلك عند قانون time between orders يساوي لنا الكيو ستار على الدي. ناخذ مثال حتى نفتهم الموضوع بصورة أفضل. فالإكزامبل يقول كريشنا industry needs 24,000 units per year of bought out components which will be used in its main product. تحتاج إلى 24,000 يونت اللي هي تستخدمها لتصنيع المنتج الرئيسي اللي دا تنتجه هذه الشركة. the ordering cost is 150 currency unit per order، للأوردر الواحد 150 currency unit، and the carrying cost per unit per year is 18%. ما منطينا هنا الكارين كوست شقد، منطينا إياها 18 نسبة 18% of the purchase price per unit، 18% من سعر الشراء. فإذا كان the purchase price per unit is 75 currency unit، find economic order quantity، economic order quantity أو EOQ أو Q star. هذا المطلب الأول. المطلب الثاني number of orders per year، كم order نحتاج بالسنة. وثالثا time between successive orders، time between successive orders اللي هو T small.
نجي على المعطيات. المعطيات موجودة عندنا الدي 24,000 يونت per year. هذه الدي الكمية اللي نحتاجها سنويا. السي نوت أو السي أو العفو السي أو يساوي لنا 150 currency unit على الأوردر، والpurchase price على اليونت هو 75 currency unit. فنستخرج نحتاج هنا عندنا القانون مالتنا ال EOQ يساوينا 2CO مضروبة في الدي على السي sub C. الدي موجودة عندنا والسي او موجودة عندنا. ايش نحتاج؟ نحتاج السي sub C. السي الكاريين كوست. الكاريين كوست هو قال لنا بالسؤال انه هي 18% of purchase price اللي هو 75. فإذا الكاريين كوست يساوي لنا 75 في 0.18 وتساوي لنا 13.5 units على الير. currency unit على اليونت على الير. ف therefore ال EOQ أو ال Q star تساوي لنا تحت الجذر 2CO مضروبة في الدي على السي sub C، وتساوي لنا 2 في السي CO 150 والدي 24,000 على السي sub C استخرجناها 13.5 ويساوي لنا 730 units approximately. عادة لأنه هي units، فإذا تطلع لنا 0.06 0.07 فإذا هذه نهملها، لأنه نحاول قدر الإمكان نحصل على اليونتس بمقدار صحيح. فنرجع المطلب الثاني. هذا المطلب الأول ال economic order quantity استخرجناه. المطلب الثاني يريد من عندنا number of orders per year. number of orders per year قانونها يقول دي على Q star ويساوي لنا 24,000 على 730 اللي Q star اللي احنا استخرجناها، وتساوي لنا 32.88. والtime between successive orders Q star على D يساوي لنا 730 مقسومة على 24,000 D وتساوي لنا 0.0304 من الير، يعني 0.0304 من الير. نجي هذه نقسمها على 12 راح تطلع لنا العفو نضربها في 12 راح تطلع لنا 0.37 من المونث، ومن الداي تطلع لنا 0.37 من المونث نضربها في 30 فتطلع 11 days. في 11 يوم هو ال time between successive orders. نرجع على الميثود الثانية أو الحالة الثانية للinventory اللي هي manufacturing model without shortage. manufacturing model without shortage هاي وين نستخدمها؟ نستخدمها في حالة عندنا مكان تصنيعية وبدون shortage، بدون ما يحصل نقص. if a company manufactures its components which is required for its main product, then the corresponding model of inventory is called the manufacturing model. فهذا النمط اللي تشتغل به نسميه manufacturing model. This model will be with or without shortage. The rate of consumption of items is uniform throughout the year. فالريت الاستهلاك نمط الاستهلاك هو يعني منتظم خلال هذه السنة. The cost of production per unit is the same irrespective of production lot size بغض النظر عن production lot size. حتى نعرف عندنا بعض التفاصيل. R small تساوي لنا annual demand of an item. R small اللي هو annual demand of an item اللي هو
الطلب السنوي للفقرة أو للكومبوننت اللي احنا نشتغل عليه. الكي production rate of the item اللي هو number of units produced per year، عدد اليونتات اللي هي تنتج خلال هذه السنة. CO تساوي لنا الكوست per setup، و carrying C sub C carrying cost per unit per year، وال P تساوي لنا الcost of production per unit، ال T1 period of production as well as consumption satisfying requirement for the period، وال T2 ال period of consumption only. في ال T1 اللي هي ال period of production وال consumption، وال T2 اللي هي ال period of consumption only، وال Q production size. The operation of the manufacturing model without shortage is shown بالفيجر اللي هو فيجر اللي موجود أمامنا. فعندنا بهذا الشكل حتى نلاحظ عندنا هنا المرحلة الأولى اللي هي تستغرق الفترة T1. هنا K minus اليونت تساوي لنا K minus R. فال K اللي هي production rate of the item، وال R annual demand of the item. هنا كمية الإنتاج ناقصا الكمية المستهلكة، وهنا الكمية المستهلكة فقط للمنتج. يعني هنا المصنع ينتج ويستهلك بنفس الوقت، هنا بس يبقى يستهلك اللي أنتجه إلى أن تخلص الكمية تصير صفر، ويبدأ مرتلوخة بالإنتاج والاستهلاك سوية. وهنا بالمرحلة الثانية اللي هي T2 يبدي بس يستهلك. ناخذ مثال أو نكمل during. هنا نحكي ناخذ القوانين اللي متعلقة قبل ما ناخذ المثال. فهنا القانون الأول اللي هو ال Q star أو ال economic order quantity تساوي لنا تحت الجذر 2 CO مضروبة في ال R على ال C sub C مضروبة في 1 minus R على K. ال T1 ستار يساوي لنا ال Q ستار على K، وال T2 ستار يساوي لنا ال Q ستار مضروبة في 1 minus R على K مقسومة على R، وتساوي لنا K minus R مضروبة في T1 على ال R. ليش؟ لأنه ال Q على K هنا استخرجنا ال K، فال Q على K هي نفسها ال T1. عفوا ال T2 يساوي لنا ال Q ستار مضروبة في 1 minus R على K على R، وتساوي لنا ال K minus R مضروبة في T1 على ال R. السايكل تايم يساوي لنا ال T1 ستار زائدا ال T2 ستار والنمبر of setups على ال year، وتساوي لنا ال R على ال Q. ناخذ مثال حتى نفهم الموضوع أو نفهم طريقة الحل بصورة جيدة. ف if the product is to be manufactured within the company، المعطيات اللي عندنا ال R تساوي لنا 12,000 units per year. هاي شنو ال R نقصد بيها؟ نقصد بيها الاستهلاك. ال K الإنتاج يساوي لنا 24,000 unit per year، وال CO 175 currency unit at setup، وال C sub C carrying cost 15 currency unit على اليونت على اليوم. ف find the Q star أو ال economic order quantity and cycle time. فيريد السايكل تايم ويريد الكيو ستار. الكيو ستار قانون مالتها مثل ما تذكرون يساوي لنا
2CO مضروبة في الR على C sub C مضروبة في 1 minus R على K. نجي نعوض كل يعني كل رمز في مكانه. C sub CO تساوي لنا 175 هو منطينا إياها، والR منطينا إياها 12,000 مقسومة على C sub C منطينا إياها 15 وواحد ماينس R. الR كانت 12,000 على الK 24,000 تحت الجذر هذا كله، فيساوي لنا 749 يونت تقريبا. نحاول قدر الإمكان إنه يكون عدد صحيح لأنه هي يونتس. فال T1 ستار يساوي لنا Q ستار على K ويساوي لنا 749 على الK 24,000 ويساوي لنا 0.031 year. هذا ال T1 وتساوي لنا 0.372 month ويساوي لنا 11 days approximately. أيضا ال days يعني تقريبا نحاول أن نخليها أعداد صحيحة لأنه أيام عمل هي هذه. ال T2 يساوي لنا Q ستار على ال R ومضروبة في 1 minus R على K ويساوي لنا ال Q ستار 749 استخرجناها. ال R 12,000 معطاة مضروبة في 1 minus R 12,000 على ال K معطاة 24,000 وأيضا يساوي لنا 0.031 year ويساوي لنا 0.372 month ويساوي 11 days. فالسايكل تايم قلنا شنو يساوي لنا T1 زائد T2 11 زائد 11 ويساوي لنا 22 days. number of setups per year يساوي لنا R على Q star و12,000 على الأوردر economic order quantity 749 ويساوي لنا 16.02.